السلام عليكم، كيفكن؟ اليوم حابب أعمل معاكم القهوة السعودية. حطيت المي بالبريق وحطيتهم على النار هيك لحتى تغلي المي، وبلش احط لهم بهالقهوة. القهوة بدها من 5 ل6 معالق للبراد الواحد. لبراد القهوة الواحد بده 6 معالق، 5 6، لحتى يطلع تقيل وطيب، نكهته طيبة. أنا ما شاء الله بعملها بتشهي، طيبة فعلا. شوفوا هاللون ما شاء الله، من لون المبينات إنه طيبات. شوفون حطيتهم ببراد. تفضلوا معنا على القهوة. هلا بدنا نعمل التسقية. جبت الخبزات قطعتن وعملت منهم شوي قلي وشوي عادي. وهلا ببلش بالبدوة. البدوة علبتين حمص مطحون، بحط لها لبن، بحط لها طحينة، بحط لها توم، بحط لها كمون، بحط لها حمض، بحط لها شوية ملح عشان ما يكون مالح، وبجهزهم كلياتهم. عملت بدوتين، بدوة طرية رخوة سائلة وبدوة سميكة. البدوة السائلة بتنحط مع الخبزات وبحركهم مع بعض هيك عشان يتشربوا مع بعضهم، وبحط لهم شوية حمص حب، وبعدين بحط لهم البدوة السميكة على الوش وبظبطها، وبحط عليها بعدين الحمص، حمص حب على الوش. بعدين بحط لها الخبز، خبز المقلي، برشن على الوش هيك بجهزهم. وبحط لهم بعدين الفستق المقلى، فستق المقلى، انظروا الحلو بجنن. بعدين بحط لهم السمنة، طش لهم السمنة. في ناس بطشوا لهم زيت، في ناس حسب كل واحد ما بيحب. أنا حطيت لهم سمنة. شوفوا ما شاء الله، تفضلوا معانا. يلا هاي فنجان القهوة بعد الإفطار على هالبلكونة. يلا اعملوا لي لايك واشتراك على قناتي، ومع السلامة.